انه عندي عدد قليل من المشتركين والمتابعين على اليوتيوب وغيره، بس لا يعني انه ما عشت تجربة صناعة المحتوى داخل سوريا. قبل ما نفوت شوي بالفيديو ونتعمق بالتفاصيل المعقدة، لا تنسى تعمل سبسكرايب وتتابعنا على الانستغرام. اي مشروع لما بدك تشتغل فيه بدك متطلبات لحتى تحسن تبلش هذا المشروع او لحتى تشتغل على هذا المشروع، ولكن الوضع بسوريا مختلف. يعني مثلا لو بدك تشتغل على سيارة يمكن الحاجة الأساسية اللي تحتاجها هي البنزين، ولكن أنا كيوتيوبر يمكن ما أحتاج هدول الشغلات بصناعة المحتوى. ممكن أحتاج لشغلات تانية مثل كاميرات، مايكات، مكان أحسن أصور فيه، إضاءات، كهرباء 24 ساعة ممكن لحتى أحسن أصور فيديو بالوقت اللي بيناسبني، وجهاز لابتوب ممكن يكون مواصفات عالية لحتى أحسن أعمل مونتاج أحسن وطلع المحتوى بأعلى كواليتي ممكن. الوضع بسوريا مختلف لأنه ما في كهرباء طول الوقت، وهذا الشيء رح يخليني أقصر بالفيديوهات بشكل كبير لأنه ما عاد أحسن أعمل مونتاج أو صور حتى فيديوهات، وهذا الشيء ممكن يعمل لي إحباط أو يعمل إحباط لأي يوتيوبر داخل سوريا. نوعا ما بدي أكون مبسوط وأنا عم صور الفيديو لأنه هذا الشيء رح ينعكس على المحتوى بحد ذاته، وهذا الشيء اللي عم يخلي صانع المحتوى اللي داخل سوريا أصعب من أي صانع محتوى خارج سوريا. اليوتيوبر اللي خارج سوريا ممكن ينجح بشهر، ولكن أنت كصانع محتوى داخل سوريا ممكن تنجح خلال سنة أو سنتين. فهون عم نشوف إنه في فرق كبير ما بين اليوتيوبر اللي داخل سوريا واليوتيوبر اللي خارج سوريا. الجانب المادي كيوتيوبر سوري، انت لما عم تعمل محتوى على الانترنت رح تتوقع يجيك مشاهدين من اكثر من بلد. النسبة الاكبر اللي رح تكون من المشاهدين تبعوتك اللي هن من بلدك. وهون في شغلة لازم احكي فيها، اليوتيوب بيدفع لصانع المحتوى حسب الاعلانات اللي بتطلع على الفيديوهات، والاعلانات بتختلف من بلد لبلد، واليوتيوب بيحاسبك على كل 1000 مشاهدة يلي اسمه RPM، والاعلان بيختلف من بلد لبلد. يعني كل 1000 مشاهدة من السعودية تساوي $5، وكل 1000 مشاهدة من سوريا تساوي 0.05 سنت، وهالارقام اضربها بعدد فيوز اعلى من هيك لانه رح تختلف القيمه ورح تفرق بشكل كبير كتير. وطبعا هي الارباح بس للوطن العربي، لسه ما دخلنا للاجانب. يعني ما بين بلاد الوطن العربي في اختلاف، شو بالك الاختلاف ما بيننا وبين بلاد الاجانب نوعا ما. وهون بيجي دور اليوتيوبر السوري، لما هو عم يصنع محتوى من داخل سوريا هو بالاصل عم يوجه المحتوى تبعه للوطن العربي كله، ولكن بحكم انه هو عم طلع المحتوى من داخل سوريا فبالتاكيد رح تجي اكبر نسبه مشاهدة من سوريا. يعني انه اليوتيوبر السوري رح يكون صعب عليه يطور من محتوى من خلال انه يشتري معدات ولوازم لصناعة المحتوى، وهذا الشيء رح يخلي اليوتيوبر اللي داخل سوريا اما يترك صناعة المحتوى كليا، او انه يصير ينزل بشكل متقطع، او انه يصير يخفف من جودة الفيديوهات لحد قليل كتير، وهي الجودة ما بتكون مناسبة للمحتوى اللي عم يقدمه. يعني المحتوى بيكون شيء بروفيشنال وبتكون ولوازم صناعة المحتوى اللي عنده غير متوفرة، وبالتالي رح تكون نسبة وصول المعلومة تبعه للعالم أبطأ بكثير. وهذا الشيء رح يخلي اليوتيوبر إما يترك صناعة المحتوى أو إنه يصير ينزل محتوى قليل، أو ينشر محتوى بس مو بنفس المعلومات اللي بيقدمها لو كان عنده هالخدمات اللي قلناها. وهذا الشيء كلياته عم يصير بسبب المشاهد يلي من سوريا. شوفوا أنا الآن ما قد سبتش ولا قد يعني خرجت طاقتي. أنا الآن مندردش بس مع لانه المشاهد يلي من سوريا ما بيطلع له اعلانات على الفيديوهات، واصل عمليه الربح من اليوتيوب هي الاعلانات. وبحكم انه سوريا بسبب العقوبات المفروضة عليها المعلنين رفضوا انه يعلنوا بسوريا. اليوتيوبر السوري كيف بيسحب ارباحه من داخل سوريا؟ هذا السؤال في كتير عالم سألت عنه وكتير انتشر على الانترنت، بس ما حدا طلع وشرح بالطريقة الصحيحة. كتير عالم طلعت حكت طرق بس كلياتها كذب، لانه هن بالاصل في طريقتين. الطريقة الاولى يلي هي انه يكون عندك شخص برات البلد يفعل لك حساب جوجل ادسنس اللي هو حساب الارباح تبع جوجل اللي بتربطه باليوتيوب، وبعدين بيربط حسابه البنكي بهذا الحساب، بتصير بتصله الارباح لعنده وهو بيحول لك الارباح بطريقه حواله عاديه، او انه بتتعاون مع شركه على النت بتوصل لك الارباح لداخل سوريا. وطبعا الشركه رح تاخذ نسبه على كل عمليه تحويل انت بتجيبها لسوريا. تابعني على الانستغرام لانه عم نزل اعمل تفاعل واعمل كثير شغلات. مشاكل التصوير بالنسبة لليوتيوبر. التصوير بسوريا صعب نوعا ما إذا كنت ما بتستثمر مبالغ بصناعة المحتوى. يعني أنت كيوتيوبر
بسوريا ما رح تحسن تصور باي وقت بدك اياه، لانه ما في كهرباء دائما، وهذا يعني انه ما في اضاءه دائمه. انت كيوتيوبر مو دائما رح تكون بحاله مزاجيه بتسمح لك انك تصور فيديوهات، لانه لحتى تصور فيديو لازم تكون حالتك النفسيه وحالتك المزاجيه نوعا ما تكون عاديه او بحاله جيده نوعا ما، لانه هذا الشيء مثل ما قلنا رح ينعكس على الفيديو بحد ذاته. بعرف انه هلا انت طاير عقلك وانت عم تتفرج علي. هي شيء حلو وممتع، بس بده متطلبات ومجهود، وبتحسن تعتبره بزنس مع الوقت، لانه ممكن يطلع لك مصاري. ودائما بشبه البزنس بالولد الصغير. الولد الصغير اذا ما اعتنيت فيه واعطيته احسن تربايه واحسن نصائح ممكن يطلع انسان فاشل. ونفس الشيء البزنس، اذا ما اعطيته اللوازم الكافيه واللوازم اللي بيحتاجها لصناعه المحتوى رح يفشل هذا البزنس، ورح تبطل تعمل محتوى على السوشيال ميديا ورح تقرف حياتك كلياتها. والوقت الحالي كثير بيسمح لتعمل بروجكت لإلك وتعمل بزنس لإلك على السوشيال ميديا، لانه الوقت الحالي في كثير ادوات بتساعدك لتعمل صناعه محتوى مثل الذكاء الاصطناعي. يعني وبالاخير انت بتحط المحتوى اللي بيناسبك. يعني وما بعرف كم مرة قلت يعني الأدوات موجودة، بس لازم تعرف تستخدمها صح ولصالحك لحتى تستفيد منها بشكل كبير. شوف هدول الفيديوهين يمكن يعجبوك، ولا تنسى تعمل لي فولو على الانستغرام وتعمل سبسكرايب.